نور صبري شلون راح عالطوبة منك؟ شنو اجا واحد قال له؟ ما فكرت شوية؟ ما شغلت عقلك؟ ابو شاهين اشترى له عظم هدهد يا شباب 7500 دولار انذاك، وكان اقوى راتب للاعب العراقي 3 ورقات. استونا طالعين من حرب. 80 ورقة الى 90 ورقة عظم هدهد اشتريته وشديته بايد نور صبري، تقدر تسأله نور صبري. وتعاوننا انا وابو علي الشيباني، شلت دفترين ونص اعطيتهن الواحد اسمه سعود المسلماني الشيباني قبل اللعبة ب4 ساعات. شلت له 3 دفاتر، دفترين ونص الى 3 لابو علي الشيباني. راح سوى غراض، حبة بوا، فلفل اسود، حرمة، جاب هواي امور ما اعرف شنو، وجاب شعره من جلد خنزير لحد الان اتذكر، وجاب شعرايه من سكسوكة اسد جابوا له اياه. شباب والله مالكم يمين علي من افريقيا.